السلام عليكم ماما. شوف شجر مني. هذا شجر. شوف كيف كبير فوق. شوف شوف هذا واجد طيب. هذا بات كبير زيادة. نعم. هذا كله مزرعة. كيف طويل. هذا كله مزرعة نفرات. هذا ما في مال، أنا مال نفر بس حلوة واجد واجد. هذا حشيش. النفرات ركبت مال هذا حشيش مشان بوغار. شوف هذا مال عيش. هذا حشيش. هذا مال أمبا. شجر مال أمبا واجد كبير. هذا كله مال أمبا.